السلام عليكم بنات ومرحبا بكم في لاشين. اليوم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديده غنديرو دويره اخرى في اكسيون نشوفوا لي نوفوتي ديال هاد لا سيمين شنو جابوا لي بري ديالهم. بقاو معايا ان شاء الله. اول حاجه غنبداو بها هما هاد لي ميني بانس اللي لقيت هاد المره. كيف كتشوفوا كاين هاد لي كولور، ابري كاين دي زوتر كولور على هاد الشكل. شاك كل بواطه فيها 200 بياس، البري ديالهم 2.29 €. ابري جابوا هاد لي زالبوم فوتو على هاد الشكل، فيه 80 باج. كاينين دي زوتر موتيف 3,99 €. شوفوا معايا هاد لانترن غزال كبير صراحه، فيه 2 بياس على هاد الشكل، زوينين صراحه. البري ديالهم 21,44 €. ابري كاين هذا اللي كحل حتى هو 2 بياس اون ميتال، كيف كتشوفوا كيجي على هاد الشكل. جابوا هاد البلا بحال هكايا فهاد لو ستيل بحال قديم شويه، فيه الايدين بحال هكايا ب4,98 €. احنا يلا وصلونا هاد لي بلا اون ميتال. كيف كتشوفوا كاين بلارجونتي اي فلودوري كيجي على هاد الشكل 4,99 €. اي لودوري ديالو بحال هكايا. فوالا كاين ان ستوك. جابو حتى هاد لو ديفيزور داروم الكتريك على هاد الشكل ب 15,95 €. هادو سون دي لومب دو طابل على هاد الشكل، كاين فلو نوار اي فلارجونتي، خاصهم غير لاباجور ديالهم تا هو كيتشرى ابار ب 4,95 €. ابري كاينين هاد لي لومب دو طابل غزالين بحال هكا صغيورين ب 4,99 €. جابوا هاد لي لامبادير اون ميتال، كاين فلو نوار اي فلو بلون، بري ديالهم 24,95 €. شوفوا معايا لو باني اللي جابوا ديرنييرمون غزال اون بوا ديال الخبز فن على هاد الشكل 9,98 €. هاد لي كوسان حتى هما يلا جابوهم على هاد الشكل. هذا فلو غري فيهم 45 على 45 3,95 €. ابري جابو دي كوفر لي على هاد الشكل ديفيرون موتيف، كاين فلو روز بحال هكايا فهاد الموتيف غري بلون، هذا حتى هو غري بلون ب 14,95 €. فيهم 220 على 240. دابا غنشوفوا لي موديل ديال لو بابي بان بحال هذا بوا ايفي بوا، هذا ان تيسي بالمي غزال. هذا كاين صراحه ديفيرون موديل، هادوك الاخرين ب 7,49 €. هذا ان تيسي كوا. شوفوا معايا هادو سون دي كوسان دو بان بحال هاد الشكل، كنلصقوهم في البنوار. كاين فلو هاد لا كولور غري نوار بلو، ديالهم سي 3,99 €. ابري هاد لي ريدو، هادو تا هما لي ريدو دو سال دو بان ديفيرون كولور ديفيرون. كاينين حتى دي ناب دو طابل على هاد الشكل فيهم 140 على 250. كاين هذا فلو غري فلو بلون فلو نوار.
حتى في النوار كاين على هذا الشكل. الثمن ديالهم 8.95€. اذا بغيت درابي كيف كتشوفوا بحال هكايا غزالين صراحه، ملي قصهم طري بون كاليتي قاصحين. فيهم 130 على 190 ب 24.95€. جابوا حتى دي طابل بليابل على هذا الشكل في لو بلون 24.99€، مع لي طابوري ديالهم على هذا الشكل ب 6.95€. جابوا طبيصلات صغيورين ديال الطباس اللي كنت وريتكم شحال هذا، كانوا جابوهم فيهم هذا الخط دوغي من الجناب. جابوا حتى الكويسات ديالهم بحال هذا الشكل غزالين صراحه في لو. الثمن ديالو 97 سنتيم. جابوا حتى هاد لي زاسيات اللي فيهم ديفيرون كومبارتيمون على هاد الشكل باش نقسمو كل حاجه بوحديتها. البري ديالهم 3.42€. ابري جو في فو مونطري الغيوم كامل ديال المعنات باسكو كاينين بزاف على الاشكال والالوان كيف كتشوفوا غزالين. شوفوا معايا هاد لي باج شحال غزالين. لو بوغ ديالهم في لو دوري كاين في لو فير اي لو روز 3.79€. كاينين حتى هادو ديال الكتب كيجيو زوينين فوق الطبلات، نحطو فيهم دي زاميزبوش ولا فيغين باغ اكزومبل كيجيو غزالين. شوفوا هاد لي بلاطو شحال غزال، كاينين كبار والصغيور على هاد الشكل ديال اون بوا. كاتو الكبير ب9€ والصغير ب4€. مع دابا كاين اللي فات جابوا دي ديغيزمون على هاد الشكل. هذا بوغ لو شيف كويزينيي، هذا بيرات. جابوا حتى الماسك اي لا توني ديال لا كازا دو بابيل. البري ديالو 3.99€، لي زوطر 9.95€. جابوا حتى دي روب بحال هكايا برانسيس بوغ لي في، كيف كتشوفوا كاينه هذه ديال فروزن. هذا فريمون جابوا بزاف ديال الشكيلات زوينين. البوندو ديال المستارد البري ديالهم 7.95€. هنايا الغيون ديال لي جوي على هذا الشكل. هنا غتسالي الدويره ديالنا في اكسيون. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.